عليكم، صباح الخير. باذن الله انا اليوم متوجه الى لندن، طبعا الساعه 5:15 الفجر الحين. في عموم الامر سبب رحلتي الى لندن اليوم لحضور دوره انا كنت حقيقه انتظرها من اسبوعين، دوره اندي هارينتون، وراح يرافقني في هذه الرحله اخ وصديق عزيز من السعوديه فهد الحربي. طبعا راح نتصل فيه بعد شويه وعسى ان شاء الله يكون صاحي. راح نحاول نتصل في فهد وان شاء الله يكون صاحي. اول محاوله. نايم. المحاوله 2. صباح الخير. صباح النور. انا جاهز، يلا باذن الله حرك. انا توي مخلص شاورما، شو اسمه هذا واجيك. خلص ايش؟ شاورما؟ شاور طيب، رجل ملتزم ولا منه ولا. يلا بسم الله مشينا. الله يسهل ان شاء الله. جو بارد وعلى قولة اخونا عبد الله الوضع مزري. يلا الله يسهل والى محطة الباص. وصلنا محطة الباص وننتظر فهد لنا وان شاء الله ما يتأخر علينا. والله في هذا الجو الواحد يشتاق الى شمس عمان. طبعا كالعادة بعد ما وصل. لا بصراحة الالتزام عجيب اليوم وانا ظالم من الريان، لكن وصلت في الوقت اون تايم. والان ننتظر الباص. طبعا فهد امس طول اليوم ذابحني قطار واخر شيء في النهايه طلع باص. لا زين. بغيت تقول شيء ولا ما بغيت تقول شيء؟ قول ايش تقول؟ طيب ورانا يوم طويل بتقول وايد بعدين. دخلنا في صومعتنا في الباص من البرد وان شاء الله نفوز. بعض الحين الواحد ما عنده كلام كثير يقوله، لكن احنا في الباص الحين ورايحين. وصلنا المحطة والحين نشوف التاكسي على اساس نروح القمة. وصلنا وجهتنا فندق بلومسبري. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. وصل عندي هارينتون الظهر اون تايم وراح نبدا. طبعا لحظات وبيدخل عندي هارينتون انا بصور اول مشهد فقط وبسكر الكاميرا لاني استفيد، فما بينفع اني اصور، فمعلش هذا اكثر حاجه اقدر اسويها. الحمد لله خلصنا السكشن الاول من الايفنت، وكان بالنسبه لنا صراحه اضافه كبيره. ما ادري عنك انت ابو حرب كيف كان الموضوع يعني؟ والله كان ممتاز، استفدت بشكل كبير. ابو حرب مستعد للجزء الثالث؟ الله يعينك. انفذ في 2000 باوند ولا العصي يعني مستحيل، يعني على جثته. Hey, it's Andy Harrington here, and I'm so thrilled and delighted to have an opportunity to connect with you through this particular channel. So all I'd say is this: look, no matter what happens in life, stay faithful to your dreams. So many people sell out. What costs us is that people think that what stops us living our dreams is some bad obstacle, some fear of rejection or failure or loss. That's not it. What stops us living our dream is settling for something that's just good. The enemy of the great is the good. So remember, you're great. So find a way to serve, find a way to give, do it en masse, systemize it in some way, and live your dream. But most importantly, always remember that no matter what the question is, love is nearly always the answer. So love yourself, love your colleagues, love your clients, put love into your work, and hopefully the manifestation of that will lead to an incredible life that you deserve. Thanks a lot. See you. Thank you Andy, really appreciate it. I'm really thrilled. Thank you. أنا الايفنت مع أندي وصراحة كان شيء ولا أروع. الواحد صار يفكر بطريقة ثانية، الواحد صار عنده رؤية جديدة، الواحد صار عنده أشياء كثيرة يطبقها. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because